أيام النزوح صار قصف كثير على أريحة، ورجعنا هلا لقينا الحارة كلها مدمرة، وحبينا نحيي ذكرى يوم في رمضان اللي قضينا في رمضان. كل سنة نقضي رمضان هون، حبينا نقضي يوم برمضان هون. وهلا أنا وأهلي هون فوق الدمار عم نعيش ذكرى صعبة ومؤلمة كثير، والله لا يدوق على حدا. نزحنا وتعذبنا، نزلينا العالم برا كلها مسرح أمريكا. خي بلدنا غير، هواها غير. هون حارتنا، هون حارة أهلي، هون أولادي، هون مشينا، هون رحنا. نحن ما بنقدر نعيش بلا بلدنا، ما بنقدر نبرك برا بيوتنا، ما بنقدر. أنا ما قدرت أتحمل النزوح.